سبحانك أمرتنا أن نذكرك، ووعدتنا أن تذكرنا مع رفعتك وعلوك وغناك عنا. وكم يا ربنا من عظيم في دنيانا ذكره الناس فما ذكرهم، وما زاده الذكر إلا خيلاء وتيها. وكم من عظيم شكر له الناس وزينوا عمله فما احتفى بالشاكرين. ولكن يا مولانا وأنت الرب الكريم العظيم تذكر الذاكرين. لا يضيع عندك أجر ولا يحبط عندك عمل، تحكم بالعدل وتضاعف بالجود وتعفو بالرحمة وتتجاوز بالغفران، فأنت العدل الجواد الرحيم الغفار.